شخص غني بيرجع القرية، كل البنات بتتسابق عشان تتجوزه، فبيطلب منهم طلبات مستحيلة. وفي بنت بتوصل لجبل عايش عليه 12 ساحر وبتقدر تنفذ الطلبات دي كلها. بس مرات أبوها بتفهم الناس إن بنتها هي اللي نفذت الطلبات عشان العريس يتجوز بنتها هي. بس في الآخر الحقيقة بتبان، وبتبدأ أحداث القصة مع بنت اسمها ماري، واللي بتكون واخدة سلة تفاح ورايحة على بيتها اللي عايشة فيه مع مرات أبوها وبنتها اللي اسمها فلورا. وفلورا دي بتكون بنت مدلعة قوي، وأمها بتعمل لها كل حاجة هي عاوزاها على حساب ماري اللي بتكون زوجة الأب دايما بتظلمها علشان هي مش بنتها. حتى لما بييجوا يفتحوا هدايا كريسماس بتدي كل هدية يفتحوها لفلورا، وماري مش بتاخد غير الشاري الصوف ده، حتى ده كمان فلورا بتطمع فيه وبتقول لأمها إنها محتاجاه، فبتاخده من ماري وتديه ليها. ولما بيجي تاني يوم الصبح بتكون ماري هي اللي بتعمل شغل البيت كله، وفلورا وأمها لسه نايمين. بس بيجي لماري زميلها ناش وبيخبط لها على الشباك، فبتخرج عشان تتمشى معاه شوية في القرية، وبيكون الجو كله تلج على الآخر. ولما ناش بيسألها عن الهدية اللي أخدتها في الكريسماس، ماري بتتوه في الكلام علشان مش بتبقى عاوزة تقوله إن مرات أبوها بتعاملها وحش. وبعدين بيروحوا يكملوا لعب وبيزينوا شجرة لقوها في الغابة وبيعملوها زي شجرة الكريسماس كده. وبعد شوية بيلاقوا أرنب أبيض شكله جميل، رجله مربوطة في فخ من فخاخ الصيادين، وماري بتروح تفكه وتخرجه من الفخ، وبيكون صعبان عليها الأرنب قوي، ولكنها أول ما بتحطه على الأرض بيمشي شوية كده وبعدين بيختفي تماما. ماري ونيش بيكونوا مستعجبين من الأمر جدا. على كل حال بيكون الناس متجمعين في الكنيسة عشان الاحتفال بأعياد الكريسماس، ولما الناس تخلص وتخرج بيتفاجئ أهل القرية كلها بأخو نيش اللي اسمه كارل، وهو راجع للقرية بعد سفر طويل. فنيش بيروح ياخده بالحضن، وعمدة القرية بيرحب بيه وبيسأله عن أخبار الرحلة بتاعته وبيتمنى له إقامة سعيدة في القرية. فكارل بيقول له إنه مش هيقعد كتير، وإنه راجع علشان يبيع البيت بتاعه وياخد أخوه نيش، لأنه كون ثروة كبيرة جدا في رحلته خارج القرية. العمدة والناس كلها أول ما بيسمعوا كلام كارل عن الثروة الكبيرة بيكون كل واحد عاوز يجوز كارل لبنته. فلولا بتروح البيت بسرعة مع أمها اللي بتكون عمالة تزوق فيها وتلبسها هدوم جديدة وتعمل لها مكياج وتسرح لها شعرها، وماري بتساعدهم طبعا وهي مغلوبة عن أمرها، وبيكونوا شايفين إن دي فرصة مش لازم تفوتهم أبدا. وبعدين أم فلورا بتاخد بنتها وتروح عشان ترحب بكارل، يمكن فلورا تعجبه وهي متشيكة كده ويتجوزها، لكنها لما بتقرب من كارل بيكون بنات القرية كلهم عملوا زيها بالظبط، وكلهم متجمعين عند بيت كارل، وكل واحدة فيهم واخدة معاها أكل ورايحين يرحبوا بكارل. وبيكون كارل في الوقت ده قاعد مع أخوه نيش وبيفرجوا على الزلاجات اللي هو جايبها له هدية، وبيتفاجئ بأهل القرية جايبين بناتهم ومتجمعين كلهم حوالين البيت زي مجانين بالظبط، وهو مش عارف يخلص منهم. وأخوه بيقوله إن القرية فيها أزمة كبيرة بسبب نقص العرسان، ما بالك بقى بعريس وسيم وغني زيه كده، وبيحذروا الناس هنا مش هتبطل العمايل دي ابدا. عشان كده بيقترح عليه فكره، وهي انه يقول للناس على اي طلب مستحيل، ويقول لهم اللي هتنفذ الطلب دي هيجوزها على طول. كارل بتعجبه الفكره وبيخرج يقول للناس انه فعلا عايز يتجوز، بس كل بنات القريه حلوين جدا وهو مش عارف يختار، علشان كده هو هيطلب 3 طلبات واللي هتقدر تنفذهم هيجوزها على طول. والطلب الاول هو ظهور بنفسك، بشرط ان البنت هي اللي تجيبها بنفسها من غير ما حد يساعدها. العمده بيستغرب من الطلب ده جدا، لان ظهور بنفسك بتطلع في شهر ابريل في الربيع وهما لسه في شهر يناير. وبيقول لكارل طالما انت طلباتك صعبه كده يبقى لو بنت نفذت الطلب وانت ما نفذتش وعدك هيتحاكم عليك بالسجن. فبيوافق كارل، والبنات كلها بتروح تدور على ظهور بنفسك، حتى انهم لما بيلاقوا فلورا لقت اشارب مرسوم عليه مجرد رسمه لظهرت بنفسك بيروحوا يتخانقوا معاها وياخدوه منها. وماري بتكون بتتكلم مع نيش اخو كارل ومش عاجبها طبعا تصرفات كارل ابدا، وشايفاه مغرور وبيمرمط الناس معاه وبيطلب منهم طلبات غريبه. لما ماري بترجع على البيت وفلورا وراها متبهدله ومضروبه، امها بتلوم ماري كالعاده على اي حاجه مع انها ملهاش ذنب، وبتطلب من ماري كالعاده برضو انها تخرج تلف الدنيا كلها لحد ما تلاقي ظهور بنفسك وتجيبها على البيت حتى لو هتنبش الغابة كلها، لأن العمدة بعت ناس تدور على الزهور هي كمان. ماري بتلاقي نفسها مضطرة تركب الحصان بتاعها وتخرج تدور على الزهرة، وبتقعد ماشية مسافة طويلة في الغابة والتلج مغطي كل شبر في المكان،
لحد ما بتلاقي الأرنب العجيب ده لما بتنزل عشان تروح تشوفه بيختفي تاني، فماري بتقعد تمشي ورا أثر رجليه لحد ما بتشوفه مرة تانية، ولكنه بيقعد يظهر ليها ويختفي مرات كتيرة قوي. وهنا ماري بتصمم تمشي وراه عشان تعرف ايه قصته بالظبط، وبتمشي مسافة بعيدة جدا ورا الأرنب ده لحد ما بتشوف شيء عجيب قوي على قمة الجبل، فبتقرر تكمل لحد ما بتوصل له. ولما بتقرب من المكان بتتفاجئ ان في 12 شخص زي الرهبان كده، وبتشوف معاهم الارنب العجيب ده، فبتروح تقول لهم انها جت ورا الارنب ده ومش عارفه ترجع لبيتها ازاي، وبتعرفهم انها انقذت الارنب من فخ الصيادين النهارده الصبح. ولما بيعرفوا كده بيعجبوا بيها جدا وبيسمحوا لها تدخل المكان العجيب بتاعهم ده. وبنعرف ال 12 شخص دول بيمثلوا شهور السنة، وكل واحد فيهم مسؤول عن شهر منهم، وهي بتحكي لهم قصتها وان مرات ابوها بعتها تدور على زهور البنفسج. طبعا بيضايقوا جدا من مرات ابوها اللي بعتها بنت رقيقه زيها كده في الوقت ده تدور على حاجه مستحيل تبقى موجوده في الوقت ده من السنه اساسا، وبيتشاوروا مع بعضهم علشان يساعدوها، وبيكلفوا شهر ابريل بالمهمه. وفعلا بيمسك العصايه السحريه بتاعته وبيخلي رقعه صغيره من الارض تتحول لجو الربيع ويطلع فيها زهور البنفسج، وبتروح ماري تجيب الزهور، وكمان بيحط لها في الزهور سحر بيخلي أول واحد يشمهم يحب الشخص اللي قدم له الزهور فورا. وبعدين بتاخد الزهور وتروح تديهم لمرات أبوها وأختها فلورا، وبتقول لهم إن الزهور فيها سحر هيخلي اللي يشمهم يحبها جدا، بس هم مش بيكونوا مقتنعين وشايفينها زهور عادية. على كل حال بيروحوا بسرعة على بيت كارلو معاهم الزهور، وبيلاقوا الناس هناك واقفين طابور، وكل واحدة فيهم واخدة أي حاجة تقدمها لكارل، اللي واخدة زهور بلاستيك واللي واخدة رسمة للزهور، والعمدة بيكون واخد زهور تانية خالص أصلا ومديها لبنته، وكارل بيكون موقف أخوه علشان يشوف الناس جايبين إيه. ولما طبعا بيلاقيهم مش جايبين الزهور بيقول لهم إنهم للأسف مش هيقدر يتجوز ولا واحدة فيهم، بس أم فلورا بتقول لهم إن بنتها جابت الزهور. كارل بيستغرب جدا وبيخلي ناش أخوه يشوف الزهور، وهنا ناش بيشم الزهور هو والسحر بيجي فيه هو، وبيفضل باصص لفلورا لأنه حبها بفعل السحر، وبيقول لأخوه إنها زهور حقيقية. لما بيتصدم كارل إن حد لقى الزهور وبكده هو هيتدبس مع فلورا بيطلب منها الطلب التاني وهو فاكهة الفراولة، ودي زي ما احنا عارفين بتطلع في الصيف، وبيكون عاوزها فريش وطازة. وبعدين بيسيبهم وبيدخل جوه، وتاني يوم بيكون نيش رايح البيت لفلورا، ولما بتشوفه ماري بتعرف إن هو اللي شم الزهور عشان كده متعلق بفلورا. وفي الوقت ده فلورا أمها بتكون عمالة تعمل لها ماسكات بقى عشان تخليها جميلة، وكارل يتجوزها من غير الطلبات الغريبة دي، بس فلورا بتزهق وبتسيب أمها وبتجري بره البيت. فبيتفاجئوا بنيش واقف وعمال يعمل حركات زي اللهبل ويقول لفلورا انه بيحبها. لما ام فلورا بتستغرب ماري بتقول لها انه ناش وقع في سحر الحب بتاع الزهور، فبتتضايق انها ما صدقتش ماري من الاول وخلت كارل هو اللي يشم الزهور، ولكنها بتقرر تستغل الامر لصالحها على كل حال، وبتطلب من نيش انه يعزمهم على بيته مع اخوه النهارده، فبيوافق طبعا ويعزمهم. ماري بتاخد الحصان بتاعها بقى وتدخل الغابة تتمشى شوية، ولكنها بتتفاجئ بكارل ركب العربية بتاعته والحصان بتاعها بيخاف وبيوقعها، فبينزل كارل يطمن عليها وبيلاقي رجلها اتجزعت، فبياخدها معاه على العربية على البيت بتاعه على طول، وهناك بيقعد يحاول يعالج رجليها الاتنين، وتقريبا كده هما الاتنين بدأوا يعجبوا ببعض. لكنها بتسمع صوت فلورا ومرات أبوها جايين فبتخرج بسرعة تستخبى، ولما بيوصلوا لبيت كارل بيكون مستغرب منهم وبيعرفوا إن أخو نيش هو اللي عزمهم، وبيدخلوا وبتلحق ماري تخرج من البيت، وبتقعد بقى أم فلورا تمدح في بنتها إنها ست بيت شاطرة جدا وبتخليها تقوم تساعد ناش في الشغل، عشان كده كارل يقتنع. لكن فلورا بتبوظ الدنيا وبتبهدل نفسها على الاخر، وامها بتحاول تلهي كارل في الكلام، ولكنه بيقول لها انه قابل بنت النهارده في الغابه، ولما بيقول لها عن مواصفات البنت بتفهم بسرعه انها ماري، وبتقوله انها ما تعرفش حد بالمواصفات دي. ولما بترجع البيت بتقعد تزعق لماري وبتتهمها انها بتحاول تخطف كارل من فلورا، وبتطردها من البيت وبتقول لها ما ترجعش تاني الا لو جابت الفراوله اللي طلبها كارل عشان فلورا تقدمها له. ماري بتاخد الزلاجات بتاع نيش وبتروح تطلع الجبل تاني لل 12 شخص عشان يساعدوها، ولما بيشوفوها بتصعب عليهم جدا لانهم بالليل قوي، ولما بيعرفوا اللي مرات ابوها عملته معاها بيتضايقوا اكتر وبيتمنوا انهم يقدروا ينتقموا منها. وبيكون شهر ديسمبر شاف انهم نفذوا لها طلب مره وان كده كفايه، بس شهر يناير بيقول له ان هو اللي بيحكم حالا وهو قرر يساعدها.
وبيدي العصا السحرية لشهر يونيو وبيخليه يساعدها وبيجيب لها نبتة فراولة. وماري بتقول لإبرير على السحر بتاعه عمله في نيش وبتروح تاخد الفراولة، فإبرير بيحط عليها سحر يخلي الشخص اللي ياكل منها الأول يتصرف بطبيعته، وبتاخد الفراولة وبترجع وبتقابل كارل وهي راجعة، ولكنها مش بتوقف عشان خايفة من مرات أبوها، وبتاخد الفراولة وبتروح تديها لمرات أبوها وفلورا وبتقول لهم إن السحر المرة دي مختلف وبيخلي الشخص يتصرف على طبيعته. وماري بتكون عاوزة تاخد واحدة من الفراولة عشان تديها لنيش، بس مرات أبوها بتمنعها لأنهم لسه محتاجين نيش وناويين يخلوه يعمل الحاجات اللي هما بيطلبوها منه. وبيروحوا بالفراولة على بيت كارل وبتتسحب ماري وتنده لنيش وتقوله انه لازم ياكل من الفراولة هو الأول، والناس كلها بتكون مستغربة ان فلورا جابت الفراولة أصلا وأولهم كارل، وبيخلي أخوه يشوف الفراولة حقيقية ولا لأ، ولما بيشوفها بيلاقيها حقيقية وبياخد واحدة عشان ياكلها، ولكنه بيأكلها لفلورا لأنه بيحبها جدا. فبتبدأ فلورا تتصرف على حقيقتها بقى بدون تمثيل وتشتم في كارل وتتعامل معاه ومع الناس بقلة ذوق كبيرة جدا، وإن الطلبات بتاعته دي هبلة وغريبة ولولا ماري ما كانوش هيعرفوا يجيبوها. فبيسألهم مين ماري، بس الأم بتتوه في الكلام وبتقول لهم إن بنتها تعبانة من كتر ما دورت على الزهور وكمان على الفراولة. وهنا كارل بيقول لهم على الطلب الأخير وهو إن فلورا تهتم بشجرة التفاح الناشفة اللي قدام البيت وتخليها تظهر وتطرح خلال شهر فقط. طبعا ده مستحيل لأن التفاح بيثمر في شهر أكتوبر. هنا فلورا بتقعد تشتم فيه أكتر وأمها بتاخدها وتمشي بسرعة قبل ما تعك الدنيا، وكارل بيشوف ماري فبيروح يجري وراها، ولما بيلحقها ماري بتقوله إنها مش هتقدر تقف معاه لأن مرات أبوها هتطردها من البيت لو وقفت معاه. ولما بترجع البيت بتلاقي مرات أبوها أخدت القماش اللي كان أبوها سايبه لها وبتديه لفلورا عشان تعمل منه فستان للفرح. طبعا بتتضايق جدا بس مش بيكون في ايديها حاجة تعملها، وبيلاقوا ناش جاي يعرفهم إن أخوه كارل هيجي يزورهم بكرة. فأم فلورا بتزوقها على الآخر تحبس ماري في الأوضة جوه وتقول لها لو خرجتي هطردك من البيت. وبيقابلوا كارل بقى وفلورا لسه بتتعامل على طبيعتها ومش عارفة تمثل قدام كارل لأنها تحت تأثير السحر. وكارل بيكون رايح أصلا عشان يشوف ماري، ولما بيسأل عليها بيقولوله إنها سابت البيت وهربت. على العموم لما كارل بيمشي من عندهم بيدخلوا بيزعقوا لماري لأن كارل كان بيسأل عليها وبيطلبوا منها تحقق الطلب الأخير وتروح للناس اللي بيعملوا السحر وتخلي شجرة التفاح تطلع زهور وتطرح. بتقعد تترجى فيهم لأن المشوار بعيد والطريق بقى خطر والتلج غطى الجبل كله، بس هما بيطردوها من البيت عشان تروح تنفذ اللي هما طلبوه منها. كارل بيكون واقف مراقب البيت ولما بيشوف ماري ماشية في اتجاه الجبل بيمشي وراها ولكنه بيفقد أثرها بسبب التلج الكتير ومش بيقدر يلحقها. وبتكون ماري وصلت لل12 راهب وحكت لهم على اللي حصل والطلب اللي مطلوب منها، بس شهر أكتوبر بيقول لها إنه مش هيقدر يعمل كده لأنه عشان يخلي الشجرة تثمر المكان كله من أول الجبل لحد الشجرة هيتحول لطقس شهر أكتوبر وده هيلخبط الدنيا على الآخر. فبتطلب منهم يجوا معاها لحد الشجرة وهناك يخلوها هي بس اللي تطرح. الرهبان بيكونوا مخرجوش من المكان بتاعهم ده أبدا بس الفكرة بتعجبهم وبيخرج معاها شهر أكتوبر وفبراير لأن هو اللي بيحكم حالا، وكمان بيروح معاهم إبريل ويناير. ولما بيوصلوا للمكان اللي فيه الشجرة بيخلوها تثمر فعلا، وشهر إبريل بيحط على التفاح سحر برضه وبيقول لها إن السحر ده هيحل السحر بتاع ظهور البنفسج. تاني يوم الناس كلها بتتفاجئ بالشجرة وهي مثمرة، وهنا العمدة بيقول لكارل إن مبقاش ليه حجة وإنه حالا متورط مع فلورا وأمها وإما يتجوزها أو يتسجن، إلا بقى لو قرر يتجوز بنته هو ساعتها ممكن يحلوا مشكلة السجن دي. لكن كارل بيكون فاهم اللي حصل وإن ماري هي اللي نفذت كل الطلبات وبيقول للعمدة لأ وإنه هينفذ وعده. فلورا بقى بتكون عمالة ترقص فرحانة على الآخر وبتلبس وتتشيك علشان حفلة جوازها النهاردة بالليل. ولما بيخرجوا بيروحوا على الحفلة اللي هيخطبها فيها كارل بيقابلهم نيش ويقعد يتحايل عليها إنها تتجوزه هو بس هم بيسيبوه ويمشوا. وماري بتروح لنيش وتخليه ياكل من التفاح فالسحر بيتفك عنه وبيرجع لطبيعته تاني، وبيقعد هو وماري يتفرجوا على الحفلة من شبابيك البيت. وماري بيكون حزينة جدا لأنها فعلا بقت بتحب كارل قوي وهي بنفسها اللي ساعدت فلورا
إنها تتخطب لحبيبها وتسيب المكان وتمشي بعيد. كارل بقى بيقف في نص الحفلة وبيطلب من فلورا تقوله هي جابت الزهور والفراولة منين علشان تثبت للناس إن هي اللي جابت الطلبات بنفسها. بس فلورا بتتلخبط وبتكون مش عارفة تقول إيه. هنا كارل بيقول لهم إنه عارف إن ماري هي اللي نفذت الطلبات وإن هو هيتجوزها هي. ولما بيدور على ماري ناش بيقول لهم إنها سابت المكان ومشيت بعيد. كارل بيقول لهم إنه عارف ماري راحت فين وبيروح عشان ياخد عربيته ويروح وراها. يلاقي فلورا وأمها أخدوا العربية وطلعوا جري ورا ماري، بس هو بيطلع جري وراهم. ماري بتكون وصلت ل 12 راهب على الجبل وقاعدة معاهم تشكي لهم حالها وبيكونوا متعاطفين معاها جدا وعاوزين ينتقموا من مرات أبوها دي. ولحسن حظهم بقى بيشوفوها وهي بتقرب منهم، فكل واحد منهم بيقعد بقى يقلب عليها الجو، وكل شهر من الشهور يمسك العصا شوية ويعذب فيها شوية شوية، يخلي الجو يمطر عليها وشوية يخلي الجو يبقى فيه أعاصير ورياح شديدة ولحد ما بيخلوا البرق يضرب فيها ويكهربها هي وبنتها فلورا وبيبهدلهم على الآخر. وبيكون كارل لسه واخد الطريق جري علشان يوصل لماري، وفعلا بيوصل لها وبيعترف لها بحبها وبيتقدم للجواز وبياخدها وبيرجع للقرية والناس بتقعد تحتفل بيهم وبيتريقوا على فلورا وأمها وبيقعدوا يضربوا فيها. وكارل بياخد ماري ويدخل الكنيسة عشان يتمم الزواج عليه في النهاية. وبكده تكون انتهت أحداث القصة، واستنوني في قصة جديدة.